Hi my Pokies، سلام خياتي وخوتي. في ظل الحملة الممنهجة ضد كل ما هو جزائري، في ظل التشويه اللي راهو يصرى لكل ما هو جزائري في العالم العربي وفي العالم الغربي، اليوم جيت أنا دالي وباسمي الشخصي في قناتي باش نحكي على الجزائر. اليوم ما رانيش راح نحكي لكم كيما مداري، اليوم راح نحكي لكم قصة من قلبي. اليوم راح نحكي لكم على الأرض اللي زدت فيها، الأرض اللي كبرت فيها، الأرض اللي تربيت فيها، أرض جدادي، أرض تتنفس وتهدر، أرض تعشق الحرية، والجزائري إنسان يعشق الحرية. مرحبا بكم عندي في قناة دالي. يلا نبداو نحكيو. قبل ما تتسمى دزاير، قبل ما تكون حدود، أعلام ولغات، كانت هذه الأرض تتنفس. أنا جزائري وحكايتي ما تبداش مكتاب، حكايتي تبدا من الحجر. من آلاف السنين الناس عاشوا هنا قبل ما يتعلموا يكتبوا، حفروا حياتهم في الصخر، رسموا الإنسان، الحيوان والشمس في طاسيلي ناجر. ما كانوش بدائيين، كانوا أول شهود لأرض دزاير. قبل التاريخ المكتوب كانت الجزائر حية، تتغير، تتأقلم، وتعلم الإنسان كيفاش يعيش معاها وفيها وبيها. من هذا العمق طلع الأصل، طلع الإنسان الأمازيغي. الأمازيغ ما جاوش لهنا، الأمازيغ تكونوا هنا، من الجبال للسهول والصحراء. الإنسان الأمازيغي معناها الإنسان الحر، وهذا الاسم ما كانش من فراغ. كان عندهم لغة قبل الدول، أعراف قبل القوانين المكتوبة، وهوية ما تحتاجش اعتراف. منهم خرجت نوميديا، مشي أسطورة كما يحكيو لنا. نوميديا كانت دولة بملوك، بجيش، وبقرار. ماسينيسا وحد الأرض، يوغورتا وقف في وجه روما وقال لهم بلي الفساد يقدر يطيح أقوى الإمبراطوريات. جاو الفينيقيين، جاو الرومان، مروا الويندال، وكل واحد خلى آثر، بصح ولا واحد قدر يمحي الجذور تاع هذا الأرض. الجزائر تعلمت تستقبل بلا ما تذوب، تتغير بلا ما تتكسر. ومن بعد جا الإسلام. الإسلام ما جاش يمحي، الإسلام جا يبني. الأمازيغ حملوا الإسلام، الأمازيغ اعتنقوا الإسلام، الأمازيغ حبوا الإسلام وداوه للأندلس، وطلعوا دول بجذور قديمة وروح جديدة. تعاقبوا العثمانيين وكانت الجزائر قوة بحرية تحسب، ما كانتش ضعيفة. ومن بعد جاء أسوأ امتحان، الاستعمار الفرنسي. الاستعمار الفرنسي ما جاش يدير إدارة، الاستعمار الفرنسي جاي يمحي شعب، يمحي لغة، يمحي ذاكرة، ويمحي هوية. 130 سنة وما يحاولوا يقنعوك باللي ما عندكش تاريخ، باللي هذه الأرض ماشي تاعك انت، وباللي الاسم تاعك غلطة. بصح دزاير ما تتكسرش. من الجبال خرجت الصورة، رجال نساء وأطفال قروا باللي الموت واقفين خير من الحياة راكعين. المجاهد ما كانش يحوس على المجد، المجاهد كان يحوس على حقه وعلى أرضه. والشاهد ما ماتش، هو بقى شاهد إلى اليوم وشاهد إلى يوم القيامة. وكل واحد هدر في دم الشهيد وفي عرض الشهيد تبقى شاهد عليه إلى يوم الدين. في حكاية دالي اليوم ما جيتش نحكي لكم حكاية من الواقع المجتمع الجزائري. في حكاية دالي اليوم جيت نحكي دزاير. في حكاية دالي اليوم ما جيتش نجمل لكم الألم اللي جازت به دزاير، جيت نحطه قدامكم كما كان، حارق ثقيل بصح صادق. نحكي باش ما ننساوش، نحكي باش انت ولا انتي ما تنساش، لأنه النسيان هو آخر شكل من أشكال الهزيمة. إذا دخلت عند دالي اليوم ما دخلتش القناة وبرك، إذا دخلت عند دالي اليوم راك دخلت ذاكرة، راك دخلت أرض تهدر وتطلب غير حاجة واحدة، تسمع قلبك وتفهم بروحك. وهنا نبدأ نحكي دزاير. كان زمان، وزمان هذه مشي كلمة فارغة، زمان كما كان حتى واحد يسمي هذا الأرض الجزائر، وما كان حتى واحد يكتب اسمها في خريطة. بصح الجزائر كانت موجودة، الجزائر كانت تتنفس. الأرض هنا كانت حية، تحس بالخطوات وتسمع الهمس تاعها وتفهم الإنسان حتى قبل ما هو يفهم روحه. في فجر بعيد بزاف، قبل المدن قبل اللغات، كان إنسان واقف قدام النار معنق الحجر بيديه ويفهم لأول مرة بلي الدنيا والطبيعة قاسية بصح تقدر تكون دافية. هذا الإنسان عاش هنا في شمال إفريقيا، في من سموه اليوم الجزائر. كان يمشي وراء القطيع، يعرف الريح من ريحتها، يفهم الشتاء من صوتها. وفي عين بوشريط سطيف خلى أدوات حجرية بلا ما يعرف بلي بعد مليون سنة ناس واحد أخرين رايحين يقولوا كان هنا من الأول، كان هنا. ومع الوقت كبرت الحكاية. الصحراء اللي رانا نشوفوها اليوم ساكتة، كانت خضرة، كانت فيها أنهار وحيوانات وأغاني وناس عايشين. في تاسيلي ناجر ناس رسموا حياتهم على الصخر، ما رسموش ملوك وما رسموش قصور، رسموا امرأة ترقص، طفل صغير يتعلم يتمشى، راجل يصيد، وإنسان يرفع يديه للسما. كانوا يحكيو، ما يحكيوش بالكتابة، ما يحكيوش بالهضرة، بصح يحكيو بالرسم والصورة. ومع القرون ما ولاش الإنسان وحده، ولاو قبائل، ولاو لغة، ولاو ذاكرة. هذا الناس سماو رواحهم إمازيغن، معناها الناس الأحرار. الأمازيغي ما كانش يحب القيود، الأمازيغي الأرض كانت يماه والجبل كان يحميه، الكلمة عنده عهد والخيانة عار متوارث. كانت القبيلة تجتمع، الكبير يهدر، الصغير يسمع، والمرأة ما كانتش ظل، المرأة كانت عمود المجتمع. من بعيد جا البحر يطبطب، سفن غريبة، ناس يشبهوا للريح. جاو الفينيقيين، ما جاوش باش يحاربوا، الفينيقيين جاو يبدلوا الملح مقابل القمح، جاو يبدلوا القماش مقابل الصداقة. بناو المرافئ وسماوهم إيكوزيوم اللي هي اليوم الجزائر العاصمة، وهيبان اللي هي اليوم عنابة. الأمازيغي ما ماتش، الأمازيغي ما راحش، الأمازيغي شاف، الأمازيغي تعلم، الأمازيغي ما ذابش، مازالوا هنا فوق الأرض اللي خرج منها. بعد وقت طويل حست الأرض بحاجة لصوت واحد، وهنا خرج شاب اسمه ماسينيسا. شاف بلي القبائل متفرقة وكل واحد يحارب وحده، قال كيفاش أرض وحدة والشعب متفرق؟ ماسينيسا وحد الشعب، دار دولة وحدة وسماها نوميديا. الأرض ولا تزرع، الناس ولات عايشة في ظل قانون ودولة. القمح يخرج منا ويروح لروما، بصح روما طمعت في الأرض، روما طمعت في القمح، وروما طمعت في الإنسان الأمازيغي. من بعده جا يوغورطا، إنسان ذكي، إنسان عنيد، إنسان ما يخافش، وقف في وجه روما، حارب روما لسنوات. روما ما قدروش عليه بالسيف، روما غلبوه بالخيانة. الأرض بكات بعد ماسينيسا ويوغورطا، وتعلمت درس ما تنساش: كي نختلفوا نتفرقوا نطيحوا، بصح كي نجتمعوا نغلبوا. دخلوا الرومان، جابوا طرق مستقيمة، جابوا مدن جميلة. تيمقاد كانت تحفة جميلة وتيبازا، لكن تحت الحجر ما زال الألم تاع الأرض. الأرض مسروقة، الإنسان مقموع، الثورات كانت تقوم وتطيح، بصح الروح تاع هذه الأرض والروح تاع الناس تاع هذه الأرض ما ماتتش، ما زالت عايشة في قلب الأرض وفي قلب كل أمازيغي حر. جربوا يبدلوا لنا الدين، دخلت المسيحية، بصح حتى هي ولات صراع والشعب عيا. وفي وقت كان فيه العالم كامل يدور ويحوس، العالم كامل في حروب، جا نور جديد للأرض اللي ذك نسموها الجزائر. جا الإسلام. الإسلام كي جا للأمازيغ ما جيش يقول لهم نساو شكون نتوما، قال لهم راكم أحرار وربكم واحد أعبدوه. الأمازيغ يحس بالعدل تاع الإسلام، الأمازيغ دخل الإسلام قلبه، اعتنق الإسلام وحبه، مشي خوف، حب. من بعد الأمازيغي ما ولاش تابع، الأمازيغي ولا قائد. طارق بن زياد وقف قدام البحر وحرق السفن وقال النصر أو الشهادة. الأرض فرحت، الأرض ولدت دول، الأرض دارت علم، تجارة وكرامة. الجزائر ولات قلب، قلب يجوز منه كامل القوافل وتخرج منه الأفكار. ومن بعد جا وقت البحر، الخطر الإسباني، السواحل المهددة. الجزائريين طلبوا العثمانيين، بصح ماشي باش يحتلوهم، باش يحميوهم. كاين فرق كبير. الجزائر ولات دولة بحرية قوية، اسمها برك يخوف. الجزائر تفاوض الملوك وتفرض الشروط تاعها. بصح التاريخ ما يحبش ال calme، التاريخ يحب الحرب، التاريخ يحب الدم. 1830 أسوأ عام مر على الجزائر. دخلت فرنسا. فرنسا ما دخلتش تبني، فرنسا دخلت تمحي. فرنسا دخلت تمحي أرض، فرنسا دخلت تمحي الشعب، فرنسا دخلت تمحي ذاكرة، فرنسا دخلت تمحي هوية. حرقت القرى، سرقت الأرض، بدلت الأسماء، قالت ما كانش الشعب هنا، نتوما ما كنتوش، نتوما جيتو كي جينا حنا. بصح الأرض كانت تسمع، الأرض ما تنساش. كي دخلت فرنسا الأرض ما صرختش مباشرة، الأرض تسمرت، الأرض حبست. كيما اليمات كي تشوف وليدها يتضرب وما تقدرش تهدر، بصح القلب تاعها راهو يغلي. في الأول الناس ما فهموش واش كان صاري، قالوا روحوا كيما اللي جاو قبلهم، بصح ما راحوش، داروا جذور في هذا الأرض وبداو ينحيوا الناس من الأراضي اللي ساكنة فيهم. هنا الأرض بدأت تهدر بصوت ساكت، صوت المقاومة. في الغرب خرج شاب ما كانش يحب الدم، بصح كان يحب الكرامة. الأمير عبد القادر ما كانش مجرد محارب، كان عالم، كان يفهم بلي الثورة ما راهيش فوضى. جماع القبائل، دار دولة، دار قانون، وحتى الأسرى وعالجهم. الأرض كانت تشوف فيه أمل، بصح فرنسا شافت فيه خطر. حاصروه، خانوه، وعيا. كي سلم الأرض بكات، بصح ما ماتتش، روح الأمير عبد القادر ما زالت فيها. في بسكرة الزعطشة قالت لا لا، الشيخ بوزيان راجل بسيط بصح عنيد. الفرنسيين حاصروا الواحة، قطعوا الماء وقطعوا الحياة. الناس ماتت بالعطش، نساء وذراري صغار. وكي دخلوا الفرنسيين قطعوا الرؤوس وعلقوها. الأرض تشبعت دم، وقالت الأرض ما ننساش، ما ننساش، هذو ولادي ودمهم راهو في أرضي، ما ننساش. في القبائل خرجت امرأة، لالا فاطمة نسومر، ما كانش تخطب بزاف، بصح الوجود تاعها كان يكفي. قاتلت، نظمت، ووقفت قدام جيش كامل من الفرنسيين. ما قدروا لهاش، كيما عيا وداروا ما قدروا لهاش. بصح نهار اللي شدوها حسبوا بلي حكاية خلاصت، بصح كل مرة من موراها كانت فاطمة نسومر. في الجنوب الغربي الشيخ بوعمامة، الصحراء اللي حسبوها ساكتة كانت تتحرك، يضرب، يختفي، ويعاود يولي. سنين طوال والفرنسي ما فهمش كيفاش أرض واسعة تهزها قبيلة. ماشي كل الثورات كان عندها تمثال. فلاح يحرق الزرع تاعو باش ما تديهولوش فرنسا، مرأة تخبي ولادها على فرنسا، شيخ يرفض يبدل اسمه. هادوك هما الثوار اللي ما نعرفوهمش، حنا ما نعرفوش الأسماء تاعهم، بصح هذه الأرض تعرفهم كامل، تعرف دمهم، تعرف الروح تاعهم، وتعرف الأسماوات تاعهم. مع الوقت الثورة تبدلت، ما ولات غير بندقية، ولات قلم، ولات مدرسة، ولات كلمة. عبد الحميد بن باديس قال: شعب الجزائر مسلم وإلى العروبة ينتسب. كان يعرف بلي السلاح بلا وعي يتكسر. 8 ماي 1945 الناس خرجت تفرح بالنهاية على الحرب العالمية، قالوا الآن الحرية للجميع. الجواب مجازر، سطيف، كلمة وخراطة. الآلاف ماتوا في نهار واحد. الأرض فهمت ما بقى حتى حل غير النار. 1954 الليل، البرد، وشوية رجال قالوا الآن لابه دوكا. ما كانوش مشهورين بصح كانوا متفقين. الرصاصة الأولى ما قتلتش إنسان، قتلت الخوف اللي كان في قلب كل جزائري. الثورة انتشرت كالنار في الهاشم. المرأة ما بقتش مور، ولات مجاهدة، ولات فدائية، ولات ممرضة. الطفل ولا رسول، والجبل ولا دار للرجال اللي جابوا الاستقلال. فرنسا عذبت، كهرباء، غرق، كسر، وتجارب نووية، بصح ما كسرتش الروح. كل واحد مات خلى بلاصتو اللي موراه. 1962 فرح، دموع. بصح الأرض كانت عيانة. ماشي كل الجراح تبرى بالعالم. ومع هذا الأرض هذه بقت واقفة. اليوم الجزائر ما رايش مثالية، فيها وجع، فيها أسئلة، لكن فيها حاجة واحدة ما تموتش، واللي هي الذاكرة تاعها. كي تحكي للطفل ما تقولوش كانوا ثورات، قولوا الأرض هذه كل مرة تتجرح تعاود تنوض، تنفرض الغبار وتعاود تكمل. ما تخليو حتى واحد يقول لكم التاريخ تاعكم بدا في 1830، ما تخلو حتى واحد يقول لكم التاريخ تاعكم بدا في 1962. التاريخ تاعنا بدا كي بدات الأرض هنايا. التاريخ تاعنا بدا كي ترسم أول رسم في جبال تاسيلي ناجر. التاريخ تاعنا بدا كي تنفسنا الهواء تاع هاد الأرض. التاريخ تاعنا بدا كي les ancêtres تاعنا تنفسوا الهواء تاع هاد الأرض، كي خلقوا هنا، كي زادوا هنا، كي كبروا هنا، كي حاربوا هنا، كي الدم تاعنا طاح هنا، كي العلم تاعنا تخيط هنا. الوجع الصامت. كانت الأرض مازالت متفكرة، الأرض مازالت متفكرة الدم، مازالت متفكرة النار، مازالت متفكرة الاستعمار. قالت الأرض في سرها يمكن خلاص بالك دوكا نرتاح شوية. بصح التاريخ ما يعطيش راحة طويلة. في التسعينات ما كانش احتلال أجنبي، ما كانش عدو لابس لباس آخر، كان الخوف جاي متدخل. الناس كانت تنوض الصباح ما تعرفش إذا تعاود تولي لدارها الحشية، كي تعاود تولي est-ce que راح تلقى دارها واقفة، est-ce que اليوم راح نسمعوا عائلة فلان في الراديو. الليل ولا ثقيل، طرقات فاضية والعيون ديما مفتوحين. كانت الأرض تسمع طلقات في الليل، بكاء مكتوم، دعاء بلا صوت، قرى كاملة تغلقت، ناس disparaît، أمهات بقت تستنى قدام الباب سنين وسنين. ما كان حتى واحد رابح، لا القاتل لا المقتول لا الوطن. الأرض شافت ولادها يقتلوا في بعضهم، ما قدرتش تضبح، ما قدرتش تصرخ. كانت تقول راهي فتنة، راهي غبرة، غبرة وراح تمر. مرت، بصح خلت نودو ما تروحش من هذه الأرض ولا من روح تاع الناس اللي فيها. باب الواد والماء اللي يغدر. من بعد جا وجع واحد آخر بلا سلاح. 2001 باب الواد اشتا طيح. في الأول كان رحمة ومن بعد ولا وحش. الماء هبط من الجبل، دخل الأزقة، قلع البيوت وجر الناس. الناس كانت تشرب في قهوتها لقاو رواحهم تحت الطين. الأرض بكات بالصوت العالي، ماشي بالرصاص بصح بالماء. دراري، نساء ورجال راحوا في لحظة، والناس اللي بقات كانت تحفر بيديها، تحوس غير على صوت، على نفس. باب الواد ما كانش كارثة طبيعية برك، كانت صرخة. عيينة، عيينة بزاف. الأرض اللي تعودنا نعتبروها ثابتة قالت حتى أنا نقدر نوجعكم. 1980 الأصنام، الناس راقدة، الليل calme، وفجأة الأرض تتهز، الحيطان تطيح، البيوت تولي تراب. الناس خرجت حفاة تعيط لولادها وما تلقى غير الغبار. زلزال قوي وقاسي، مدينة كامل تهدمت، والأرض شافت الرعب في عيون ولادها. بصح شافت حاجة واحدة أخرى، تضامن. ناس جات من كل بلاصة، الجزائر كامل قلب واحد. وهنا الأرض هضرت بصوت واحد آخر، كي نطيح أنا ولادي هما اللي وقفوني. العشرية السوداء علمتنا العنف ياكل روحه. باب الواد علمتنا الإهمال يقتل كل رصاص. الأصنام علمتنا حتى الأرض عندها حدود وعندها الصبر. بصح كامل علمونا حاجة واحدة، زايري ما يطيحش وحده، دايما يعاود يقف على رجليه. اليوم الجزائر ما زالت تمشي بثقل، بأسئلة، بذاكرة موجوعة، بصح ما زالت واقفة، والأرض ما زالت تهدر معانا. وكي نسمعوها مليح تقول لنا ما نطلبش تنساني، نطلبك برك تفهمني وتكمل الحكاية بالعقل ماشي بالدم. ومن بعد كل هذا الوجع، ومن بعد الدم والخوف والزلازل والطين، جت لحظة غريبة في تاريخ الجزائر. لحظة ما كانش فيها الرصاص، ما كانوش فيها البنادق، ما كانوش فيها الجبال، كان فيها. صوت الشعب الجزائري. 2019 نهار جمعة، الناس خرجت مشي غاضبة بزاف بصح واعية. خرج الجد، خرجت الأم، خرج الشاب، وخرج حتى الطفل اللي ما عاش حتى حرب. ما كانش قائد واحد، ما كانش حزب، كان شعب يقول خلاص بزاف، عشنا وشفنا واللي فينا يكفينا. الأرض ما وليش تسمع صوت الرصاص، ولا تسمع صوت الهتاف، صوت الضحك، صوت الشعارات، صوت الأعلام، وغنية واحدة اللي هي سلمية سلمية. الجزائري اللي عاش الاستعمار وعاش العشرية السوداء عرف قيمة كلمة بلادم. الحراك ما كانش ثورة جياح، كان ثورة وعي. قال الجزائري نحب نعيش بكرامة بلا ما نقتل وبلا ما نتقتل. والأرض، الأرض اللي أول مرة من زمان حست باللي ولادها تلايموا مع بعض، حست باللي ولادها يهضروا مع بعض مشي على بعض. ومن بعد جا الصمت ما تعودناش عليه. 2020 العالم كامل حبس، طريق فرغت، المساجد تغلقت، والجنائز بلا وداع. فيروس صغير ركع دول كبيرة، والجزائر الجزائر رجعت تشوف وجع آخر. ناس تموت وحدها، أمهات ما ودعوش ولادهم، أطباء خدموا حتى طاحوا. لكن في وسط الخوف بان معدن الجزائري الحقيقي، بان معدن الجزائري الحر. جار يدي لجارو، جار يداوي جارو، ناس تخدم وتطوع بلا دراهم، خبز يتقسم وبشي القليل، أكسجين يتجمع من عند الناس كامل. أرض الجزائر شافت باللي وقت الشدة الجزائري ما يخليش خوه، وقت الشدة الجزائري ما يخليش الجزائري الآخر وحده. الكوفيد ما كانش غير مرض، كان مرآة بين شكون يهمه غير روحه وشكون يفكر في غيره. الأرض أخيرا قالت أنا شفتكم، أنا شفت الجزائري تاعي، شفتو بالسلاح، شفتو بالهتافات، شفتو بالصمت، وشفتو بالدعاء، شفتكم طيحوا وتوقفوا. الحراك علمكم تهضروا بلا دم، الكوفيد علمكم باللي الحياة هذه هشة. درك ما عندكم حتى عذر، ما تقولوش ما نقدروش، ما تقولوش ما تبدل والو. التغيير ما يجيش في نهار، يجي كي الوعي يبقى ويكبر حتى كي الساحات تفرغ. الجزائر بلادنا ما ريش ماضي نحكيوه، الجزائر بلادنا هي اختبار نعيشوه كل يوم. وانت وانتي وانا وحنا رانا حلقة في سلسلة طويلة من اللي بدات هذه الأرض. اللي قبلك ماتوا باش تعيش انت، ماشي باش تعاود نفس الغلطة. إذا نسيت الأرض هذه تفكرك، وإذا سمعت الأرض تهدر اسمعها مليح، صوتها درك يمر عبرك انت من الأجيال اللي فاتوا حتى للجيل تاع اليوم. الجزائر واقفة بالأرض تاعها، الجزائر واقفة بالشعب تاعها. هنا الجزائر، وأنا جزائري، أنا جزائري، ماشي غير بالبطاقة ولا بالاسم ولا بالحدود اللي ترسمت بالقلم. أنا جزائري خاطر هذه الأرض جرت في دمي، خاطر جدودي دفنوا أحلامهم فيها باش نقدر نوقف اليوم ونقول راني هنا. جينا من وجع طويل، من صبر ما يتوصفش، من ناس ماتت واقفة وما حناتش وطاطات راسها. تعلمنا نطيحوا ونعاودوا نقفوا، تعلمنا ما نبيعوش رواحنا حتى كي الدنيا تضيق علينا. الجزائر ما راهيش مثالية، فيها جراح، فيها وجع، فيها آلام، فيها أخطاء وفيها خيبات، لكن فيها حاجة واحدة ثابتة: الكرامة، عزة النفس والنيف. اللي راحوا قبلنا ما طلبوش منا نبكيو عليهم، طلبوا منا نكونوا واعيين، طلبوا منا نحبوا البلاد، بصح ماشي غير بالشعارات. نحبوها كي نصلحوها، كي ننتقدوها، كي نوقفوا مع الحق حتى لو كان موجوع. أنا جزائري وأنا جزائرية، فخورة وفخورة بتاريخي، فخورة باللي راهم قبلي وفخورة باللي راهم جايين مورايا. والحكاية ما تخلصش هنا، الحكاية راهي عندنا دوكا وما زالت تزيد تمشي. أنا جزائرية وهذه بلادي الجزائر.